بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. درسنا اليوم موجه للتلاميذ اللي راح يتعاملوا أول مرة مع اللغة الفرنسية. نعلمهم كيفاش يوصلوا أنهم يقرأوا اللغة الفرنسية ببساطة وبدون تخوف. إذن دائما الأولياء يكونوا مرافقين تلاميذ تاع الابتدائي، ولهذا نرجو الاستماع جيدا. عامة التلميذ كيجينا سنة ثالثة يكون عنده فكرة عن اللغة الفرنسية بالشكل هذا، الألفابي يكون عنده الشكل هذا، لي لتر كابيتال. يكون يعرف، كاين بعض التلاميذ يعرفوا بعض الحروف وبعض التلاميذ حافظينهم كاع، يعني كل شيء مقبول. كي يجينا يليق يكون التلميذ يعرف بلي كل حرف عنده لي 4 فورم ديكريتور. كل حرف في الألفابي عنده 4 كتابات مختلفة. هذه يليق يعرفها، يعني يزيد يكتشف بلي الفرنسية مش هذا الحرف فقط، لكن هو 1 2 3 4. هذا من جهة. من جهة ثانية يكون يعرف بلي عدد الحروف تاع الفرنسية، لو نومبر دي لتر دون الألفابي سي 26. عندنا 26 حرف. 26 حرف. هاد 26 حرف فيهم 6 فوايل، 6 تاع لي فوايل: A E I O U Y. والبقية لي 20 لتر اللي بقاو سمهم لي كونسون. المفتاح تاع القرايه نتاعه يكون انه كيفاش يعرف يربط لا كونسون افيك لا فوايل. هذا هو السر تاع القرايه نتاع التلميذ. بريميرمون رايحين نقدموا للتلميذ لي 3 فوايل اللي ساهلين عليه في النطق، ما نكثروش عليه. ا لتر كابيتال، ا سكريبت مينيسكول، هذه ا وهذه ا. او او اي اي. ونوروه لي نورم بلي هذه تكون كبيره وهذه تكون اصغر منها. غراند لتر تيت لتر، كيف او كبيره وهذه اصغر، الاي كبيره وهذه اصغر. هاد لي 3 فوايل نسهلوا له كيفاش يقرا. نبدو له نطلقوا هكا. قال ا تنطق الف فوقها فتحه، هذه ا. وراه اصلا يعرف الف فتحه تنطق لانه قراها في سنه اولى وسنه ثانيه. نعرفوه بلي نفس النطق بالنسبه ل او الف ضمه، اي الف كسره، او اي. هذه نقولها بلي هذه الحاله الاولى نتاع نطق الف. كاينه حاله ثانيه اللي يكون يعرفها ان دوزيام كا، وين يكون هو الفتحه فقط، يعني يكون حرف فتحه. الأ تدي دور الفتحه فقط، تديش دور الالف. لو او ضمه، اي كسره. وهنا نبدو نعطوه في الامثله باش يعرف متى يقراها الف ومتى تكون تشكيل، يعني فتحه او ضمه او كسره. كاين بعض الاولياء يحسبوا اننا نقرؤوا الابناء نتاعهم الالفابي سولون لوردر الفابيتيك، يحسبونا نقروه الأ من بعد البي من بعد السي. نو، ما نقروهمش كيما هكا. نقروه لي فوايل ونقروه لي كونسون اللي يكونوا فاسيل ا برونونسي على حسب النطق نتاعه. الوغ لي كونسون اللي نبدو بهم عندنا لا بروميير كونسون هي ام، لا لتر ام، وبيها نديرو لا كومبيناتوار. شوفوا معايا هاد الورقه. عندنا الفرنسي تقرا من اليسار الى اليمين، يعني عكس العربيه. العربيه راه كان موالف من اليمين الى اليسار، الفرنسي لا، العكس تماما.
elle commence de la gauche vers la droite. هو كي يشوف هذه تلقائيا يقول لك ما، لأنه عرف بلي ميم فتحة هي ما. في الكتابة فرنسي هذه ثاني اسمها ما. مو هذه مو. مي مي. دوك نشوفو كيفاش نفهموها له ويولي المفهوم تاعه ملموس. Dans l'alphabet, on prononce les lettres ainsi A, B, C, D, E, F, G, H, etc. Mais les consonnes B, C, D, hein, J, K, هما في الأصل يتنطقوا ساكنين. يتنطقوا B, D, L. Alors, toutes les consonnes hein, ne se prononcent pas comme l'alphabet. Dans un concept, je prononce par exemple ça م. هذه في الكلمة نطقه ساكن، يعني كل لي كونسون ساكنين. واش يحركهم؟ لي فوايل هذو اللي يعطوهم عاد الحركة. فاهمين؟ دوك نزيد نوضح. هنا عندنا حرف الميم. ميم هكا نجيب له الحركات. هنا عندنا الفتحة، الضمة، وعندنا الكسر. الفتحة تجي فوق الميم. ما نقولوا ميم فتحة بصح في الكلمة ما نقولوش ميم فتحة، واش نقولوا؟ ما. نقراو ما. لا ميم شوز en français. م الفتحة قلنا تساوي الأ، ولكن في الفرنسي ما نديروش فوق الحرف، لا نديروه اكوتي، يجي بعده من جهة اليمين، لأن الاتجاه راه رايح هاك. ونقروها ما. ما ما ام ا se prononce ما. نزيد نوضح. نجيبو الضمة. مو الضمة هي الأو. وين نجيبو الأو هذا؟ وين يجي الأو؟ يجي هنا. مو مو. troisième exemple. الكسرة تجي تحت مي. مي الكسرة هي إي. وين نجيبوها الإي؟ نجيبوها أكوتي مي. دونك الحركات في اللغة العربية هي فوق أو تحت الحرف. في الفرنسي أكوتي تجي موراه، هنا بجانب مي. هنا الطفل يتساءل وراه فهم بلي هذه يقراها ما، ولكن ما يعرفش وينتا يقراها هنايا. الأ راها كاينة لكن جاية من بعد الأم. ما يقولك وينتا نقرا أنا نقرا منين يسمعها صراحة يعني ينطق الأ هذا كيكون سول، يشكل لي سكون أبل لا سيلاب. دوك في المثال هذا راح تفهموا معايا مليح. نديرو له تمرين بسيط ونساعدوه بطبيعة الحال. نعطوه دي لتر فيهم لي فوايل أ إي أ، لي كونسون إن إم. كيما فهمناه بلي لا كونسون تكون ساكنة، يعني اللي تكون معها اون فوايل باش تشكلي لا سيلاب. نقول له غادي نشكلو كلمة 3 سيلاب. واش معنى لي سيلاب؟ هما التهجية. نبدا نحسب له. الوغ الكلمة نقولها اللي بغا نشكلها هي أ مي نا. ملي الأولى فيها الأ راها منطوقة صراحة، يعني ألف فتحة. معناتها بلي واش راح يدير؟ راح يحوس على عشان قلناها
نروحو لا بروميير سيلاب. دوزيام سيلاب مي. واش رفد في راسه هو بلي مي ام. واش نزيدو معاها اي. ا مي. نا ان ا. هذه التهجئة ا مي نا. أمينة يعرفها بلي اسم. هنا رانا عاد التلميذ مازال ما يعرفش، يعني رانا نتعاملوا مع كلمات فقط. نزيدو نخبروه بلي الأسماء لا لتر اللي يبدو بها يبدو بأون لتر كابيتال. معناتها واش راح يجيب لنا الطفل تاعنا؟ راح يجيب لنا الأ لا لتر كابيتال نبدلها بالأ هادي أ مي نا. حنا بطبيعة الحال راح نشجعوه بلي درت صحيح، وأنه شكل كلمة متكونة من 3 سيلاب اللي هي تهجية أ مي نا. أ مي نا. هاكا إن شاء الله تكونوا فهمتوا عليا. وإلا كاش استفسارات السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.